اللهم صل على محمد وآل محمد، واسمع دعائي إذا دعوت، واسمع ندائي إذا ناديت، وأقبل علي إذا ناجيتك، فقد هربت إليك ووقفت بين يديك مسكينا لك متضرعا إليك، راجيا لما لديك ثوابي، وتعلم ما في نفسي، وتخبر حاجتي، وتعرف ضميري، ولا يخفى عليك أمر منقلبي ومثواي. وما أريد أن أبدأ به من منطقي وأتفوغ به من طلبتي، وأرجوه لعاقبتي، وقد جرت مقاديرك علي يا سيدي فيما يكون مني إلى آخر عمري، من سريرتي وعلانيتي، وبيدك لا بيد غيرك زيادتي ونقصي ونفعي وضري. إلهي إن حرمتني فمن ذا الذي يرزقني، وإن خذلتني فمن ذا الذي ينصرني. إلهي أعوذ بك من غضبك وحلول سخطك. إلهي إن كنت غير مستأهل لرحمتك فأنت أغل أن تجود علي بفضل سعتك. إلهي كأني بنفسي واقفة بين يديك، وقد أظلها حسن توكلي عليك، فقلت ما أنت أهل وتغمدتني بعفوك. إلهي إن عفوت فمن أولى منك بذلك، وإن كان قد دنا أجلي ولم يدنني منك عملي، فقد جعلت الإقرار بالذنب إليك وسيلتي. يا الله أنا مذنبان، أنا مذنبان، أنا عاصي، أنا مذنبان، أنا مذنبان،
أنا عاصي إلهي إلهي قد جرت على نفسي في النظر لها فلها الويل إن لم تغفر لها إلهي لم يزل برك علي أيام حياتي فلا تقطع برك عني في مماتي إلهي كيف آيس من حسن نظرك لي بعد مماتي وأنت لم تولني إلا الجميل في حياتي إلهي تول من أمري ما أنت أهله وعد علي بفضلك على مذنب قد غمره جهلا إلهي قد سترت علي ذنوبا في الدنيا وأنا أحوج إلى سترها علي منك في الأخرى إذ لم تظهرها لأحد من عبادك الصالحين جميعا فلا تفضحني يا الله فلا تفضحني يوم القيامة على رؤوس الأشهاد إلهي جودك بسط أملي وعفوك أفضل من عملي إلهي فسرني بلقائك يوم تقضي فيه بين عبادك إلهي اعتذاري إليك اعتذار من لم يستغني عن قبول عذره فاقبال عذره فاقبال عذره فاقبال عذره يا أكرم من اعتذر إلي المسيء إلهي لا ترد حاجتي ولا تخيب طمعي ولا تقطع منك رجائي وأملي إلهي لو أردت هواني لم تهدني ولو أردت فضيحتي لم تعافني إلهي ما أظنك تردني في حاجة قد أفنيت عمري في طلب غامك إلهي فلك الحمد أبدا أبدا دائما سرمدا يزيد ولا يبيد كما تحب وترضى لا تمل أن تطرق الباب حتى يفتح وأنتم تحت قبة الحسين أبواب السماء مفتحة لدعائكم هذه الفقرة من أعظم الفقرات في الإلحاح على الله ألحوا على الله إلهي إن أخذتني بجرمي أخذتك بعفوك
وإن أخذتني بذنوبي أخذتك بمغفرتك يا رب، وإن أدخلتني النار أعلمت أهلها أني أحبك. إلهي إن كان صغر في جنب طاعتك عملي فقد كبر في جنب رجائك أملي. إلهي كيف أنقلب من عندك بالخيبة محروما وقد كان حسن ظني بجودك، أم تقلبني بالنجاة مرحوما. إلهي وقد أفنيت عمري فيما دافنينا هذا العمر المتصفح للوجوه، يرى الوجوه قد غلب علي الشاي، والله سبحانه وتعالى يخاطب الإنسان: عبدي كبر سنك ورق جلدك ودق عظمك وشاب رأسك، وأنا أستحي أن أحرقك بالنار فأقلع عن ذنبي. وقفة وقفة مع الناس. إلهي وقد أفنيت عمري في شرة السهو عنك، وأبليت شبابي في سكرة التباعد منك. إلهي فلم أسلط على إلهي، فلم أستيقظ أيام اغتراري بك وركوني إلى سبيل سخطك. إلهي وأنا عبدك وابن عبدك قائم بين يديك متوسل بكرمك إليك. إلهي أنا عبد أتنصل إليك مما كنت أواجهك به من قلة استحيائي من نظرك، وأطلب العفو منك إذ العفو نعتاد لكرمك. ارفعوا الأكف إلى السماء واطلبوا العفو جميعا. العاف كل واحد يتكلم عن نفسها في يوم القيامة، ما حد يتكلم عنك هنا. إلهي العاف إلهي لم يكن لي حول فأنتقل به عن معصيتك إلا في وقت أيقظتني لمحبتك، وكما أردت أن أكون كنت فشكرتك بإدخالي في كرمك ولتطهير قلبي من أوساخ الغفلة عنك. إلهي انظر إلي نظر من ناديته فأجابك، واستعملته بمعونتك فأطاعك، يا قريبا لا يبعد عن المغترب، ويا جوادا لا يبخل عمن رجا ثواب. إلهي هب لي قلبا يدنيه منك الشوق، ولسانا
يرفع إليك الصدق ونظران يقربه منك حق. إلهي إن من تعرف بك غير مجهول، ومن لاذ بك غير مخذول، ومن أقبلت عليه غير مملوك. إلهي إن من انتهجا بك لمستنير، وإن من اعتصما بك لمستجير. وقد لذت بك يا إلهي، فلا تخيب ظني من رحمتك، ولا تحجبني عن رأفتك. إلهي أقمني في أهل ولايتك مقام من رجى الزيادة من محبتك. إلهي وألهمني ولغا بذكرك إلى ذكرك، وهمتي في روح نجاح أسمائك ومحل قدسك. إلهي بك عليك يا الله إلا ألحقتني بمحل أهل طاعتك والمثوى الصالح لمرضاتك، فإني لا أقدر لنفسي دفعا ولا أملك لها نفعا. إلهي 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 أنا عبدك الضعيف المذنب، ومملوكك المنيب، فلا تجعلني ممن صرفت عنه وجهك وحجبه سهوه عن عفوك. إلهي فلا تجعلني ممن صرفت عنه وجهك وحجبه سهوه عن عفوك. إلهي هب لي كمال الانقطاع إليك، وأنر أبصار قلوبنا بضياء نظرها إليك، حتى تخرق أبصار القلوب حجب النور، فتصل إلى معدن العظمة، وتصير أرواحنا معلقة بعز قدسك. إلهي واجعلني ممن ناديته فأجابك، ولاحظته فصعق لجلالك، فناجيته سرا وعمل لك جهرا. إلهي لم أسلط على حسن ظني قنوط الأياس، ولا انقطع رجائي من جميل كرمك. إلهي إن كانت الخطايا قد أسقطتني لديك، فاصفح عني بحسن توكلي عليك. إلهي إن حطتني الذنوب من مكارم لطفك، فقد نبهني اليقين إلى كرم عطفك. إلهي إن أنامتني الغفلة عن الاستعداد للقائك، فقد نبهني اليقين إلى كرم فقد نبهني اليقين إلى كرم عطفك. إلهي إن أنامتني الغفلة عن الاستعداد للقائك، فقد نبهتني المعرفة بكرم آلائك. إلهي
إن دعاني إلى النار عظيم عقابك، فقد دعاني إلى الجنة جزيل ثوابك. إلهي فلك أسأل وإليك أبتهل وأرغب، وأسألك أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تجعلني ممن يديم ذكرك ولا ينقض عهدك ولا يغفل عن شكرك ولا يستخف بأمرك. إلهي وألحقني بنور عزك الأبهج، فأكون لك عارفا وعن سواك منحرفا ومنك خائفا مراقبا. يا ذا الجلال والإكرام، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين وسلم تسليما كثيرا.